السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مخدة أو خدادية على شكل الوردة. ممكن نستخدمها في الصالون، في الأنتريه، ممكن نستخدمها كمان في أوضة النوم على السرير. بتكون جميلة جدا و3D وبارزة وفي منتهى الجمال والروعة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة 3.5 أو 3.75 ملم. تقدري تشتغلي بأي سمك خيط مع حجم الإبرة المناسب ليه. بردك في عندنا اختيار تاني، ايه هو؟ ان احنا نشتغلها بلون واحد، تكون الزهرة أو الوردة كلها أو الخدادية كلها بلون واحد، أو تكون بمجموعة ألوان بحيث ان احنا كل سطرين نشتغلهم بلون مختلف عن اللون اللي قبله. طيب يا رندا، احنا بنشتغل قطعتين، قطعة بتكون بارزة اللي فيها طبعا ورقات الوردة، والقطعة اللي في الخلف دي بتكون سادة، يعني زي القطعة اللي انا شغلاها هنا مع نفسي دي اهي، بتكون قطعة سادة. ان انا بشتغل سطر فيه تزايد والسطر التاني بدون تزايد بنفس العدد اللي انا اشتغلته في السطر اللي قبله. طيب في بردك عندي اقتراح في ان انتي بتجمعي القطعتين على بعض وبتحشيهم فايبر، وبعد كده بتبتدي تشبكيهم مع بعض. اما الاختيار التاني وده اللي انا دايما بفضله، ان انا مش بحشي بقى الصوف مباشرة، لا انا بعمل كيس من القماش وبنفس حجم المخدة او الخدادية، وبعد كده بخيطه وبحشيه بالفايبر، وبيكون هو دوت اللي بضيفه او بحطه داخل المخدة. وسهل عليا ان انا في اي وقت ان انا افك واركب تاني، بحيث ان انا لو حابة ان انا اغسلها تكون سهل عليا الخطوة دي. هنبتدي في البداية بكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع من نفس المكان للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، تكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها. هلف ايدي الناحية التانية وخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخل دائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اعرف اشتغل. انا ما اقدرش اشتغل قبل ما اقفل الدائرة السحرية. اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بالشكل ده. ارتفعت السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية، وهرتفع عليها كمان سلسلة، وهعتبرهم مجرد بس سلاسل ارتفاع، يعني مجرد بس سنادة للغرزة الأولى اللي أنا هبتدي أشتغل داخل الدائرة السحرية. لو حاسين إن هي واسعة مش هنعرف نشتغل، بشد خيط البداية شوية، بضيق منتصف أو مركز أو سنتر الدائرة. بشتغل 15 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين. هدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 1 2 3. هسحب الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط وأخرج منهم. كده عندي عمود 2 3، وبكمل لغاية ما يكون معايا 15 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني وأصبح كده معايا. نبتدي نعد مع بعض. بسم الله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. بعد طبعا ما بخلص بشد خيط البداية كويس، بقفل منتصف او سنتر الدايرة. طيب انا محتاجة ان انا ابتدي اشتغل في الحلقة الخلفية من السلاسل. طبعا هو المسألة دي بنبتديها من السطر رقم 3، لكن تعالوا نبتدي، لا خلينا نشتغلها كده من السطر اللي جاي علشان خاطر يكون الشكل معانا مظبوط. هدخل تحت حرف الفي للغرزة الاولى ومليش علاقة بالسلسلتين، واضيف معايا خيط البداية واسحب غرزة منزلق. هبتدي ارتفع سلسلتين وبس، هيكونوا مجرد سلاسل ارتفاع. وبعد كده ببتدي اعمل انكريز تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل فوق كل غرزة، كل فراغ بيقابلني بشتغل فوقيه 2 عمود بلفة مرتين. كده فوق اول فراغ اللي انا قفلت فيه هو بشتغل 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، برجع العمود اللي بعده 1، كمان مرة 2، العمود اللي بعده بدخل 1، كمان مرة 2، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر بيكون معايا ضعف العدد اللي احنا ابتدينا بيه. رجعت لكم تاني، وفي اخر غرزتين عندنا نبتدي نغير للون تاني. لو هنشتغل بنفس اللون هشتغل على الحلقة الامامية مرة والحلقة الخلفية بشتغل عليها تاني مرة. هبتدي اشتغل 1
طيب اشتغلت عمود، في تاني عمود اللي هو بيكون طبعا الاخير بالنسبه لي ببتدي الف الخيط، هدخل فراغي هو هسحب الخيط وهخرج معايا 3 حلقات على الابره. هسحب الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون الابيض، هسيب الابيض بقى ابتدي اجيب اللون الجديد، هسيب منه مسافه 10 سنتي، تسمح لي بس ايه 10 او 15 سنتي، ان بعد كده بابره التنظيف ايه ابتدي انضف الشغل. او لو هتسيبي مسافه بسيطه يعني كده هشتغل بابره التنظيف، لكن انا مش عايزه اشتغل يا رندا بابره التنظيف ومش عايزه اضيع وقت في ابره التنظيف. طيب تمام، هسيب مسافه بسيطه وهعمل عقده بدايه. هسحب اللون الجديد من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابره، هاخد اطراف الخيوط اللي انا مش بشتغل بيها الابيض وطرف الخيط الجديد، وهاجي هنا بقى دلوقتي يا بنات بصوا بروح انا بسيب اول حلقتين سلسلتين عفوا، وبعد كده بدخل في الحلقة الأمامية هقفل بغرزة منزلق، لأن أنا عايزة ابتدي السطر بتاعي أقفل ايه فوق الحلقة الأمامية ايه عندنا. هبتدي ارتفع سلسلة واحدة بس وهدخل وهاخد معايا أطراف الخيوط اهي بالشكل ده فوق الحلقة الأمامية، وأكون غرزة حشو. وكمان في الحلقة الأمامية بصوا أنا عندي بقى الحلقة الخلفية هتبصوا تلاقوها عندي في ظهر الشغل موجودة. الحلقة الأمامية اللي بعدها فرونت لوب، بدخل معايا كمان أطراف الخيط على الإبرة واشغل فيها حشو. الغرزة اللي بعدها ببتدي اشتغل فيها نصف عمود، بلف الخيط على الابرة، بدخل فرونت لوب وباخد معايا اطراف الخيوط، اسحب الخيط واخرج معايا الابرة 1 2 3، هلف الخيط واخرج من التلاتة مع بعض. الغرزة اللي جاية هبتدي اشتغل فيها 5 غرزة عمود بلفة كله في الحلقة الامامية، حلقة امامية، وبسحب معايا اطراف الخيوط اللي انا بخفيها معايا 1 في نفس المكان، 2 3 4 5. ارجع تاني بكرر نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه، غرزة حشو 1 سنجل كروشيه، وكمان اللي جاية غرزة حشو، وبكمل بالخيوط بنفس الطريقة لغاية ما بخفيها معايا خالص او بسحبها معايا للجهة التانية. طيب ده لو انا هسحبها، لو مش هسحبها بسيب بقى 10 سنتي او 15 سنتي واسيبها في الخلف وابتدي اكمل بنفس الطريقة. بعد ما اشتغلت 2 حشو بعد كده نصف عمود، كل ده في الفرونت لوب يا بنات، نصف عمود، وعندي الباك لوب اهي ظاهرة ورا لاني لسه هرجع اشتغل وراها تاني. كده اشتغلنا نصف عمود. الغرزة اللي جاية فيها 5 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة، 2 كمان مرة، 3 كمان، 4 كمان، 5. ارجع نصف عمود، كل ده في الحلقة الامامية. السطر اللي جاي اللي هيكون في الحلقة الخلفية، وبعد كده لا مش هنلف الخيط على الابرة هنشتغل 2 حشو، 1 وكمان في الغرزة اللي بعدها 1 حشو، وبرجع اكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. نصف عمود، 5 عمود بلفة في فراغ 1، نصف عمود 2 حشو، نصف عمود، 5 عمود بلفة في نفس الفراغ، نصف عمود 2 حشو، لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. اخر غرزة عندي اشتغلتها كان فيها 5 عمود بلفة، اللي بعدها هتكون نصف عمود في الفرونت لوب، وطبعا 2 حشو احنا اشتغلناهم في بداية السطر. هبتدي ادخل في اول غرزة منهم، هقفل بغرزة منزلقة. انتي ضيقة ومعصلجة معانا ليه؟ تمام. هبتدي ارتفع سلسلتين من نفس المكان اللي انا فيه، والف الخيط على الابرة وابتدي اشتغل على الحلقة الخلفية اللي انا كنت ما اشتغلتش فيها اهي الباك لوب. اول غرزة عندي اهي اللي كان فيها غرزة حشو، ابتدي اشتغل فيها عمود، والغرزة اللي وراها شايفين يا بنات الحلقات اللي انا كنت سايباها اهي، الحلقات اللي هي الحلقة الخلفية من كل غرزة. كل غرزة انا كنت سايبة فيها الباك لوب الحلقة الخلفية، هي دي الحلقات اللي انا هبتدي اشتغل عليها. بصوا كمان انا لما بميل الشغل كده
هي خلاص واضحة عندي كويس جدا. تمام. هبتدي بقى اشتغل فوق كل غرزة واحدة غرزة عمود بلفة واحد بس، مش بشتغل اكتر من كده. بشتغل كده، اشتغلت عمود واللي بعده كمان عمود، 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 لغاية ما بوصل الى نهاية السطر، وكل العمود بدون تزايد، ما عنديش تزايد. خلاص الخيط اللي انا سايباه خلاص مش محتاجاه، بسحبه كده في الخلف خلاص عشان ابتدي شغلي من امام يكون كله نظيف وما فيهوش اي حاجه. تمام يا بنات. وبإبرة التنظيف في النهايه خالص ببتدي ان انا انضف. هخلص بقى السطر كله بنفس الطريقه، عمود بلفه فوق كل فراغ يقابلني من الحلقه الخلفيه للغرز اللي ورايا، وبعد كده ارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي اخر عمود عندي ببتدي اشتغله، وعايزه اغير اللون، بس مش هغير اللون دلوقتي يا بنات. ليه؟ لان انا محتاجه اشتغل بطريقه معينه. هسحب الخيط كده والف شغلي الناحيه التانية، هجيب الحلقه دي لقدام بالشكل ده وخيطي زي ما هو كده ورا. اول عمود اشتغلته اهو، بدخل تحت حرف الفي، هسحب الحلقه دي وبكون عملت بالشكل ده غرزه منزلقه. هسيب الخيط دوت وابتدي اجيب الخيط الجديد، بسيب 15 او 10 سنتي زي ما قلنا مع بعض عشان بإبرة التنظيف نبتدي ننضف الشغل. وده اسهل من اني اسحب الخيط معايا تحت الشغل. عقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هجيب بقى أطراف الخيوط في الخلف وابتدي ارتفاع سلسلتين، واحد اتنين. أنا بشتغل سطر بدون تزايد وسطر فيه تزايد، والسطر اللي بعدهم اللي هو طبعا بيكون عندي في الشغل دوت اهو. يعني أول سطر ده تأسيس يا بنات، تاني سطر اشتغلته كان كله تزايد. السطر اللي بعد التزايد بشتغل فيه بطريقة مزدوجة، يعني بشتغل فيه مرة على الحلقة الأمامية اللي هي بتكون شكل الزهرة نفسها، ومرة على الحلقة الخلفية ده بتكون الأعمدة اللي أنا هبتدي أشتغل عليها تزايد في السطر اللي بعده. طيب أنا السطر ده هبتدي أشتغل تزايد، السطر اللي فيه تزايد عندي يا بنات بشتغل دايما على الباك لوب الحلقة الخلفية. يعني بسيب الحلقة الأمامية وبروح للباك لوب الحلقة الخلفية، عشان كده قفلنا بنفس الطريقة اللي احنا شفناها دلوقتي. هشتغل انا اخر سطر عندي كان فيه تزايد، هو السطر طبعا رقم 2، وكان عندي تزايد في كل الغرز، ونفس قاعدة التزايد في الدائرة هي اللي بنشتغل بيها المرة دي، بس مع اختلاف بس بعض الخطوات اللي احنا بنكون بيها شكل الزهرة والاماكن اللي احنا هنشتغل فيها. طيب كده اول غرزة اشتغلت فوقيها عمود واحد بس. تاني غرزة انكريس تزايد، يعني بشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ 2، ارجع الغرزة اللي بعدها عمود بلفة واحد، 1 دبل كروشيه، الغرزة اللي بعدها 2 دبل كروشيه، يعني تزايد بشتغل مرتين في نفس الفراغ، واحد وكمان 2. وزي ما احنا شايفين بكمل بنفس الطريقة، عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بوصل الى نهاية السطر، واحد، 2. طيب دايما السطر اللي ببتدي اعمل فيه تزايد هو اللي بغير فيه اللون، السطر اللي بعده بيكون مزدوج هو اللي بيكون طبعا بنفس اللون، اللي بنشتغل كل سطرين بلون واحد. تمام. هكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر طبعا اخر غرزة عندي طالما بشتغل بقاعدة التزايد في الدائرة لازم تنتهي بعدد زوجي من الغرز. لو ختمتي بغرزة واحدة يبقى عندك غلط في العدد. برضك بسحب الحلقة بتاعتي كده واللي في شغل الناحية التانية، الحلقة هكون جاية هي يعني ناحية الشمال، لا هاتيها كده بالشكل ده للجهة دي، وابتدي اشوف اول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي واسحب من تحتها الحلقة بتاعتي بغرزة منزلق. هرتفع سلسلة واحدة بس لاني هشتغل بغرزة الحشو وارجع تاني لوش الشغل. عندي هنا لما قفلت بالطريقة دي الحلقتين باينين امامية وخلفية. احنا طبعا في السطر ده بنشتغل على الفرونت لوب الحلقة الامامية. هبتدي اشتغل بالشكل ده غرزة حشو، وراها كمان غرزة حشو على الفرونت لوب، ارجع هاف دبل كروشيه، 1 هاف دبل كروشيه، غرزة نصف عمود. وطبعا انا دي الحلقة الامامية، الحلقة الخلفية مبشتغلش عليها، بشتغل على الفرونت لوب. اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من التلاتة. 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، هيكون عندي اهي الحلقة اللي جاية، واحد، 2، 3، 4،
5 في نفس الفراغ، ارجع نصف عمود، ارجع 2 غرزة حشو، 1 واللي بعدها كمان 1 وارجع تاني نصف عمود، 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5 نصف عمود، 2 غرزة حشو، 1 سنجل كروشيه، 1 سنجل كروشيه، وبكمل بنفس الطريقة. طبعا هتحسوا ان الشغل بدأ يقوس معاكم شوية، هو مش بيقوس، هو بياخد شكل الدائري، شكل طبعا اللي احنا هنبتدي في النهاية هيدينا شكل طبق كده مفروض شوية، مش طبق زي الطاقية، لا طبق مفروض شوية، بحيث ان انا بعد كده لما احشي المخدة او الخدودية يكون هو الشكل معايا واخد الشكل الدائري بشكل ايه طبيعي زي ما احنا شايفين. هكمل بقى لغاية نهاية السطر وارجع لكم تاني نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر عندي اخر غرزة فيها غرزة نصف عمود. طيب احنا كده اشتغلنا سطرين باللون واحد، تمام. احنا قلنا هنشتغل سطرين، لكن في عندي سطر مزدوج وما ننساش النقطة دي، يعني انا لسه مستمرة بشتغل بنفس اللون. هسحب بس لوني بالشكل ده واجيب الحلقة للامام، واول غرزة حشو اشتغلتها اهي، ابتدي اسحب منها الخيط بتاعي ده لو انا عايزه اشتغل من ظهر الشغل. لو هنقفلها بنفس الطريقه اللي اشتغلنا بيها السطر اللي هو المرحله اللي فاتت من الامام عادي، وبشتغل بيها غرزه منزلقه سلسلتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو يا بنات، وابتدي اشتغل على نفس السطر اللي انا اشتغلته اول سطر عندي. طبعا ببتدي اشتغل غرزه عمود على كل حلقة خلفية ابتدت معايا. ما تنسوش ان الحلقة الاولانية خالص اول غرزة اشتغلتها تحت هتلاقوها مختفية معاكم شوية، دوروا عليها ابحثوا عنها، ما تشتغليش في اللي بعدها عشان العدد ما يختلفش معاكي. عمود في كل حلقة خلفية واضحة عندي كويس جدا اهي، شايفينها يا بنات؟ عمود بلفة واحد بس. هنا السطر ده ما فيهوش تزايد، 1 دبل كروشيه فوق كل فراغ. حتى الفراغ اللي بشتغل فيه من الامام هنا بشتغل فيه 5 عمود، بشتغل في الخلف هنا عمود واحد بس، وبكمل عمود فوق كل عمود بيقابلني لغاية ما اوصل لنهاية السطر. يعني انا ببتدي اغير اللون في السطر اللي ببتدي اعمل فيه تزايد، وبعد كده السطر اللي بعده بشتغل فيه مرتين بنفس اللون، مرة بيكون على الحلقة الامامية ومرة بيكون على الحلقة الخلفية. تمام يا بنات؟ هكمل السطر بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين شكل الزهرة بتاعتنا، سطر بيكون 3D بارز، والسطر اللي بعده بيكون ايه القاعدة او الخلفية للسطر البارز زي ما احنا شايفين. علشان ما تتلخبطوش معايا، انا حبيت ان يكون الجزء الابيض اكبر شوية فاشتغلت السطرين باللون الابيض، لكن انتوا هتبتدوا تشتغلوا السطر رقم 2 بنفس اللون اللي هو ايه اشتغلنا بيه المرحلة الاولى عندنا من الزهرة. يبقى كنا هنشتغل بالكشمير ده كمان السطر رقم 2، لكن انا حبيت بس ايه ان الابيض يكون اكتر شوية في جزء داخل الزهرة. ببتدي اقفل زي ما احنا طبعا اتعودنا مع بعض، غرزة منزلقة. انا بس مش عايزة الشغل ايه يلف معايا، هو كده مظبوط. وهرتفع سلسلتين، هلف شغلي الناحية التانية. السطر ده السطر اللي بيكون فيه التزايد عندي، لكن انا محتاجة اغير اللون طبعا. بعد ما سحبت الخيط هجيب بقى اللون ده كده، وابتدي اجيب اللون الجديد. بنسيب منه مسافة طبعا تسمح لنا نستخدم ابرة التنظيف بعد ما نخلص شغلنا، وعقدة بداية، وهسحب الحلقة دي من تحت الحلقة دي زي ما احنا شايفين. في الحالة دي هبتدي بقى ارتفاع 1 2 سلسلة، وزي ما قلنا مع بعض احنا بس بنعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع. السطر ده فيه تزايد، السطر الاخير اللي كان فيه تزايد كنت بشتغل عمود عمودين عمود عمودين. تمام يا بنات؟ طيب عايزين نبعد عمود عن المكان اللي انا كنت بشتغل فيه التزايد، يعني انا كنت بشتغل التزايد في الفراغ رقم 2، لا هنشتغل التزايد في الفراغ رقم 3، والمرة اللي بعدها هيكون التزايد في الفراغ رقم 4، والمرة اللي بعدها هيكون في رقم 5 ورقم 6 ورقم 7. كل سطر بتشتغلي فيه تزايد بتبعدي عن الغرزة اللي عملتي فيها التزايد رقم. بنبتدي نشتغل في الباك لوب الحلقة الخلفية، يعني بشتغل كده عمود
وكمان اللي بعده عمود في الباك لوب. طيب عمود عمود، المرة دي بقى عشان ابعد رقم عن الغرزة اللي انا كنت بشتغل فيها التزايد تحت، يعني هشتغل في رقم 3. التزايد عندي هيكون في رقم 3. رقم 3 هنا هيكون فين يا بنات؟ هو تاني غرزة من الغرزة اللي كان فيها التزايد تحت، يعني اخر واحدة، علشان كده بنعمل فيها التزايد. هبتدي اشتغل انكريس تزايد 1، كمان مرة في نفس الفراغ في الباك لوب 2، وبكرر عمود عمود في الحلقة اللي بعدها او الغرزة اللي بعدها، انكريس تزايد عمودين 1، كمان مرة 2، وبكرر لغاية نهاية السطر عمود عمود عمودين عمود عمود عمودين، وهكذا حتى نصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين خلاص الزهرة بتاعتنا ابتدت تبان شكلها قد ايه جميل. وزي ما احنا قلنا مع بعض، هو طبعا الشكل معايا كل الخيوط دي في النهاية انا بقص، بسيب 10 سنتي منها وبقص وبنضف بإبرة التنظيف. الشكل معايا هيبتدي ياخد ايه شكل دائري مقوس شوية، عشان ايه المخدة لما نيجي نعملها ما تكونش جايب شكل مفرود، يعني احنا عايزينها تكون واخدة الشكل الدائري برضه. هبتدي اسحب بقى الحلقة دي من تحت اول عمود، من تحت لحلقتين الحرف الفي لأول عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين. انا مستمرة باللون ده السطر اللي احنا هنشتغله على الحلقة الامامية، وكمان السطر اللي بشتغله على الحلقة الخلفية. سلسلة، وفي البداية ببتدي او زي ما انتوا عاوزين، بس طبعا الاسهل لينا ان احنا نبتدي نشتغل السطر الامامي الاول وبعد كده الخلفي. الحلقة الامامية واخر، بصوا الحلقة الخلفية بتاعتها بتكون ضيقة شوية، فناخد بالنا في السطر اللي ايه اللي بعده اللي هو بيكون في نفس الارتفاع من الحلقة الخلفية، ان هي بتكون متدارية شوية. بقى كده حشو حشو زي ما احنا شايفين. طيب اذا حابين ان المكان، طبعا احنا بنشتغل الاماكن فوق بعضها زي ما احنا شايفينها ان كل ضلع من الزهرة فوق بعضه. لو عاوزة تغيري الاماكن انت بقى ممكن تغيري الاماكن زي ما انت عاوزة، بدل ما تبتدي بحشو لا ابتدي بالخمسة عمود وبعد كده اعملي نصف عمود حشو حشو. تمام، فاحنا زي ما انت عاوزة، يعني عايزة تبدلي الاماكن اوكي، عاوزة تشتغلي بنفس الترتيب بتاعنا مفيش اي مشكلة. بعد كده اشتغلنا حشو حشو. عشان أأكد بس احنا اشتغلنا كام غرزة. ايوه تمام اشتغلنا غرزتين. بقى كده واحد حشو واحد حشو، بعد كده نصف عمود، هي نفس الخطوات ببتدي اكررها لغاية ما بوصل لنهاية حجم ايه الزهرة اللي انا عاوزاه. 5 عمود بلفة في الحلقة الامامية، 1 في نفس الفراغ، 2، 3، 4، 5. نصف عمود في الفراغ اللي بعده في الحلقة الامامية فرونت لوب، وبعد كده 2 حشو حشو في الفراغ ده، واللي بعده كمان 1 حشو، وارجع تاني بكرر نصف عمود 5 عمود بلفة نصف عمود 2 حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين ببتدي بعد ما اشتغلت اخر نصف عمود اسحب من عندي تحت اول غرزة اشتغلتها غرزة حشو، ندخل بس تحت حرف الفي بالكامل، اسحب الحلقة بغرزة منزلقة وارتفاع سلسلتين، وابتدي الف شغل تاني الناحية التانية، وهبتدي ادور بقى على الحلقة الخلفية الاول غرزة اشتغلتها، وزي ما قلت لكم اهي مختفية. اشتغل عمود بلفة على كل حلقة خلفية اهي طلعناها، عمود بلفة 1 بدون تزايد فوق كل حلقة خلفية، عمود بلفة 1 لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في الباك لوب ببتدي اشتغل 1 دبل كروشيه حتى نهاية السطر. اكمل وارجع لكم. وعلى فكرة هي كده كده نفس الطريقة اللي ببتدي
اكرر بيها، بس عاوزه اوريكم ازاي بقى بنبتدي نقفل المخده كلها زي ايه مع بعضها. طيب احنا بنفضل نشتغل بالطريقه دي اللي احنا اشتغلناها. طبعا ان انا ابتدي في السطر اللي جاي اضيف لون جديد واعمل تزايد، وبعد كده السطر اللي بعده بيكون مزدوج فيه سطرين في سطر واحد، اللي بيكون مره سطر في الحلقه الاماميه والسطر اللي بعده بيكون في الحلقه الخلفيه، لكن على نفس الارتفاع اللي احنا بنشتغل بيه. بفضل اكرر بنفس الطريقه لغايه ما اوصل لحجم المخده او الخداديه اللي انا محتاجاها، وبعد كده هنقفل بالطريقه اللي هنشوفها مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. طبعا بنقفل خلاص بنفس الطريقة اللي اتعودناها مع بعض. في اول غرزة اشتغلناها بدور على حرف الفي بالكامل، وابتدي اسحب الحلقة اللي انا سحبتها لفوق، والخيط عندي هنا في ظهر الشغل. طيب محتاجة ان انا اغير اللون، اجيب اللون الجديد، عقدة بداية، واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وشد طبعا الخيط القديم بالشكل ده سلسلتين، وهبتدي اشتغل فين يا بنات؟ هبتدي اشتغل على الحلقة الخلفية من الغرزة الاولى الباك لوب. طيب هنا هيكون عندي تزايد. السطر اللي كان فيه تزايد عندي فين؟ بصوا يا بنات، انا بشتغل سطر فيه تزايد، والسطر التاني بيكون بدون تزايد لكن بيكون سطر مزدوج. يعني ايه يا رندا مزدوج؟ يعني بشتغل فيه مرتين، مرة على الحلقة الامامية ومرة على الحلقة الخلفية لكن بدون تزايد، يعني عدد الغرز هو واحد. هنا هبتدي اشتغل بقى ايه؟ واحد عمود. طيب السطر اللي كان عندي الاخير فيه تزايد، كان التزايد في الغرزة رقم كام؟ رقم 3. واحد واحد، ورقم 3 بشتغل فيه انكريس تزايد، ارجع واحد واحد تزايد، واحد واحد تزايد. عايزين نبعد غرزة عن رقم 3 علشان نبتدي نعمل التزايد، يبقى هشتغل عمود عمود عمود، ورقم 4 هي اللي بيكون فيها التزايد. كل ده في الباك لوب الحلقة الخلفية كده. عمود رقم 2، عمود رقم 3، انكريس في رقم 4 بشتغل فيها مرتين، كله في الحلقة الخلفية. واحد كمان مرة في نفس الفراغ 2، يبقى عمود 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 تزايد، ارجع عمود، واللي بعده عمود، واللي بعده عمود رقم 4 انكريس تزايد، يعني مرتين في نفس الفراغ في الحلقة الخلفية. شغلي كله واحد كمان مرة 2، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بالشكل ده بكون وصلت لنهاية السطر، والسطر اللي جاي هشرح فيه ازاي نقفل الوحدة بتاعتنا. طيب يا رندا، انا لو حابة ان انا ازود المقاس اكبر من كده بكرر نفس الخطوات اللي فاتت اللي احنا شرحناها مع بعض، اني ببتدي اقفل فيه خلف الشغل زي ما احنا اتعودنا مع بعض، وارتفاع سلسلة، وعلى الحلقة الامامية ببتدي بقى اشتغل السطر اللي جاي كله حشو حشو، نصف عمود، 5 عمود بلفة، ارجع نصف عمود، حشو حشو، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. وفي نهاية السطر ببتدي في اول غرزة اقفل بغرزة منزلقة، وبعد كده ارتفع سلسلتين واشتغل من ظهر الشغل في الحلقة الخلفية. بشتغل عمود بلفة فوق كل عمود بلفة يقابلني، وفي نهاية السطر بقفل بردك من الخلف، وبعد كده ببتدي اعمل تزايد في السطر اللي بعده. التزايد في السطر اللي انا اشتغلته ده كان في الغرزة رقم 4. التزايد اللي جاي في المرحلة اللي جاية هيكون في الغرزة رقم 5. التزايد اللي بعده هيكون رقم 6 7 8، وهكذا حتى نصل الى الحجم طبعا اللي احنا حابينه للمخدة او الخدادية. طيب لو انا خلاص وصلت للحجم اللي انا عاوزاه هعمل ايه؟ مش محتاجه ان انا اقفل من الخلف، هبتدي بقى داخل اول غرزه اشتغلتها اقفل بغرزه منزلقه عادي جدا مفيش اي مشكله، وبجيب قطعه تانية انا شغلاها بس شغلاها ساده. يعني بصوا انا مش شغله ايه في سطر عندي هنا مش موجود، السطر هو ايه اللي مش موجود؟ اللي انا بشتغل فيه على الحلقه الاماميه. يعني بشتغل هنا ازاي؟ بشتغل السطر الاول زي ما احنا اشتغلنا عدد الغرز بالظبط 15 زي 15. السطر اللي بعده بيكون تزايد على كل الغرز، ابتدي اشتغل من السطر رقم 3 على الحلقه الخلفيه كل السطور، بشتغل غرزة فوق كل غرزة، يعني بعد سطر التزايد بشتغل غرزة فوق كل غرزة. السطر اللي بعده تاني برجع اعمل تزايد بردك في الحلقة الخلفية، اللي بعده بيكون ثبات بنفس العدد غرزة فوق كل غرزة، ارجع اعمل تزايد وارجع اكون ثبات، ارجع اعمل تزايد، وده السطر هو اللي احنا ايه واقفين عنده دلوقتي. طيب لما احب اقفل المخدة او الخدادية بتاعتي بعمل ايه؟ بجيب القطعة اللي انا هبتدي اشبك فيها بالشكل ده، هرتفع سلسلة وكأني بالظبط بشتغل السطر ايه، يا اما اشتغل السطر كله غرز حشو يا بنات، او اشتغل بنفس الطريقة اللي انا اشتغلت بيها السطر اللي هو بيكون في الحلقة الامامية.
بس المرة دي مش هشتغل في الحلقة الأمامية، هشتغل من تحت حرف الفي للغرزة كلها. واشوف اول غرزة عندي هنا فين اهي، وادخل اسحب الخيط واخرج من تحت حرف الفي للغرزة دي والغرزة دي، واشغل غرزة الحشو بتاعتي. ارجع الغرزة اللي بعدها حشو، بدخل تحت حرف الفي بالكامل، والغرزة اللي وراها كمان تحت حرف الفي بالكامل. اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج من غرزة نصف عمود من تحت الفراغين، 5 غرزة عمود بلفة من تحت الفراغين، يعني في نفس المكان هو كده. 1 2 3 4 5 نصف عمود في الغرزة اللي جاية. طبعا الاتنين اللي ورا بعض زي ما احنا شايفين معايا حرف الفي ليه غرزتين، يعني 4 حلقات على الإبرة، أمامي وخلفي وأمامي وخلفي. وأشتغل نصف عمود عفوا، وأرجع تاني حشو، واللي بعدها كمان حشو. طيب أنا مش طبعا هشتغل على الوشين كلهم بالشكل دوت، ما انا محتاجه يكون عندي فيه مكان مفتوح علشان خاطر لو انا حبيت اغسل المكان دوت او اغسل المخده دي. طيب هعمل ايه؟ هسيب بقى الجزء اللي ورا وابتدي اشتغل نصف عمود، وهشتغل كله على حرف الفي يا بنات، بس الحرف الفي للون اللي قدامي بس. 5 عمود، 1 2 3 4 5 ارجع نصف عمود وارجع حشو حشو. بشتغل كده لغايه ما اوصل مثلا مسافه تسمح لي، بصوا، تديني مسافه ان انا يكون مسافه كافيه ان انا يكون عندي فتحه ابتدي ادخل جواها المخده واخرجها، وده يكون كيس بس ان انا ابتدي اغسله وقت ما انا عاوزه. هكمل شويه كده من الشغل وهقول لكم اشتغلت قد ايه وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت من هنا لهنا 15 فراغ من تحت زيهم بالظبط، بسيب 15 فراغ في الخلف. الخيوط دي كلها انا جايباها هنا خلاص بقى، لاني بعد كده ببتدي اسيب 10 سنتي منها، وفي ظهر الشغل هبتدي اقص وانضف، لكن انا لسه هكبر المخدة عن كده فجبتها بس ايه مؤقتا في المكان ده. دي اخر غرزة اشتغلتها، بعد بعدها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. رقم 16 ابتدي اشتغل فيها غرزة نصف عمود، ببتدي اشتغل من هنا وكمان من هنا، دي رقم 16 بتكون اول غرزة بالنسبة لي. المكان ده هيفضل مفتوح دايما يا بنات، هو المكان ده بس يا اما بتركبي فيه سوستة او انك بتخيطيه بالخيط والابره مجرد سراجه بسيطه بعد ما تحطي المخده اللي فيها الفايبر، او انك تركبي فيه ازرار وتقفليه وقت طبعا ما تحبي انك تحطي المخده، ولما تحبي تغسليها او تنضفيها بتبتدي تفكي المكان ده تاني وتخرجي المخده، تغسلي الكيس وترجعي تلبسيه تاني زي ما انت عاوزه. كده نصف عمود. الغرزة اللي جاية طبعا من هنا ومن هنا ببتدي اشتغل عليها ايه 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. ارجع نصف عمود على الغرزة من هنا ومن هنا، بعد كده حشو وحشو، بكمل كده لغاية تاني ما ارجع لنفس المكان اللي انا ابتديت فيه. هكمل بقى السطر كله بتاعي وارجع لكم نشوف طبعا شكل مخدتنا ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص بكون وصلت لنهاية الفيديو النهاردة او نهاية فكرتنا النهاردة، وفي نهاية السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلتها في السطر بتاعي. وزي ما احنا شايفين ده بيكون المكان اللي بدخل منه كيس الفايبرز، انا حاطة كيس فايبر اهو في المكان ده، يا اما بقى بحط سوستة او بركب زرار واحد بس في المكان ده، او ان انا ببتدي بالخيط والابره ببتدي اشبكهم مع بعض. ده بيكون وش الورده بتاعتي، بس انا لسه طبعا هكبر الورده عن كده اكتر من كده، يعني هعمل كمان حوالي مرحلتين او 3. وبعد كده ده بيكون كمان عندنا ظهر المخده.
الظهر بيكون لون من الالوان اللي انت بتستخدميها معاكي في المخدة، ولو حابة تعملي المخدة كلها لون واحد من وش ومن الظهر هتكون في منتهى الجمال والروعة. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتنا النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.